السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب العالمين. وانتم تشوفوا في هذا الفيديو هذا يعني شباب، enfin قولوا لي سامية حطيتي لنا la recette. Vraiment شوفوا هذه الكيكه بمقادير يعني سهلة موجودة في كل بيت وراقيه. Surtout نبداو بالمقادير يعني اللي ما فيهاش les ingrédients بزاف. لهنا عندي واحد النص كاس تاع سكر، نص كاس تاع زيت، نص كاس تاع حليب، عندي كاس ونص تاع فرينه. عندي لهنا la vanille، يعني درت بهذه liquide نحسها شوية قويه، sinon نتوما تقدروا ديروا sucre vanillé اللي راه متواجد عندكم في البيت. فيها زوج بيضات، زوج بنانات، ومغرفه تاع la levure chimique، ولا هنا 200 غرام تاع شوكولا هكا طابله تاع شوكولا، وزوج ملاعق نتاع كاكاو. نبداو على بركة الله بالتحضير تاع هذه الكيكه يعني شابه وخفيفه، يعني غير بال fouet وديري هذه الكيكه يعني الله الله، يعني vraiment راقية وتحمر لك الوجه. لهنا نروحو نديرو زوج بيضات، نديرو رشه تاع ملح، toujours ديرو في les sucrés تاعكم رشه تاع ملح نزيد لهم بنه. ولهنا درت لهم نص كاس تاع سكر وبديت نخلط فيها غير بال fouet البنات. نتوما اذا كان عندكم batteur وباغيين تزربوا ديروا بال batteur، انا بغيت نديرها كيما هاك، يعني صح يعني تخلطي حتى شوية تبيض تدي لك شوية وقت، بصح المهم نقول toujours نشوف نراعي للناس اللي ما عندهمش batteur ولا اللي ما عندهمش باش يخلطوا. يعني غير زوج بيضات ونص كاس، ماشي كيما نقولوا كاس وست بيضات ولا، يعني ما كانت حاجة كبيرة. درنا فيها شوية تاع la vanille باش تنحينا ديك ريحه البيض، وزدنا لها داك الزيت والحليب، يعني كامل زدتهم، وكل ما بين ingrédient و ingrédient يعني خلطتهم، ماشي كيما بال batteur تقدري تخلطيهم كامل ويعني وديري une fois pour toutes. انا قاعد غير بال fouet ما بين ingrédient و ingrédient، يعني نفضل اني ندخلو مليح في هذاك الخليط، ومن بعد نبدا ننخل كاس ونص نتاع فرينه bien بالصفايه تاعي هذيك، يعني اللي ما toujours نستعملها الفرينه. نصيحة يعني toujours كي تبغوا ديروا كسره ولا تبغوا ديروا خبز الدار ولا تبغوا ديروا كاطو ولا المهم اي حاجة، toujours لازم تنخلو هذيك الفرينة تاعك ما تكون حاجة لاصقه فيها ولا يكونوا دوك الكعابر هذوك اللي من بعد راح يفسدوا لك يعني هذيك الحاجة اللي راكي تستعملي فيها. هنا درت غير مغرفه تاع خميره، هذه الشكاره تاعي فيها 12 غرام، درت فيها غير مغرفه تاع مغرفه صغيرة تاع قهوة، parce que الكيكه هذه ماشي كبيرة بزاف، يعني غير صغيره، ما ديرولهاش خميره بزاف ونديروا لها يعني تفزد لها الخمور تاعها وتطلع وتعاود تهبط ولا تكون فيها ريحه قوية تاع الخميره. Alors il faut تحترمي toujours كي ديري des ingrédients قلال ما تكثريش فيها بزاف الخميره باش تجيك يعني tout juste وما تجيكش فايحه بهذيك الريحة هذيك تاع الخميره. تنخليو aussi لهنا الكاكاو اللي درت لهنا زوج ملاعق، نبداو يعني نخلطوا فيها يعني bien، surtout لهنا الاخرى باش تخلطي كاع دوك النواشف مع السوائل. ومن بعد تحكمي ال moule تاعك. ال moule تاعي تقسوني تقولي لي سامية من شريتي؟ شريتو من امازون، sinon كاين في علي اكسبريس، كاين في ال marché، كاين في الجزائر، كيما داك ال moule العجيب بصح جاي plus moderne وباهي هكا على الحواشي. بعد ما كنت درت له شوية تاع زبدة، وهو اصلا يعني moule مليح، يعني كان moule بعض les moules يعني هو كيكونوا نوعية جيدة، ما ديرولوش هذيك الفارينه، ما تكثريش فيه يعني حوايج بزاف، يعني يكون كيما نقولوا ما يلصقلناش et tout. وهذه je pense ثاني مرة ندير في هذا ال moule هذا، ندير فيه يعني كاع الخليط تاعي تاع المسكوتشو هذاك، ومن بعد يعني نخبطو كيما راكم تشوفوا باش كاع الخليط تاع السائل هذاك يعني كيما نقولوا يجي متساوي. لهنا بعد ما طيبتها على 180 درجه واحد une demi-heure هكاك طابت كما راكم تشوفوا. هذا وين جبتها ديموليتها. ولهنا جبت اكثر من شوية من نص كاس تاع حليب وراني نشمخ فيها، يعني تجيك قلت لكم vraiment تجيكم هايلة مشمخه يعني gourmande تجي ما شاء الله. هاد الكيكه هذه شوفوا كي صبيت عليها الباقي نتاع الحليب هذاك parce que ما عنديش la patience، شوفوا كامل يعني يشربوا في دقيقة. ولا هنا جبت ثلاث بنانات، قلت انايا يكفيوني يا زوج يا ثلاثة normal عادي. ومن بعد بديت تستفي فيهم في هذا كيما جا كيما نقولوا كي هذا ال moule كيما جا كيما ال moule العجيب في النص كامل. تستفي في هذوك les rondelles تاع البنان، يعني الوحدة قدام خوتها. ومن بعد درت انا شريت شوية شوكولا praliné وذوبتها، يعني كانت. كانت عندي 200 غرام، ذوبتها مع 220 سنتيلتر نتاع la crème liquide entière، voilà، حتى الغليان. ومن بعد صبيت على ديك الشوكولا شويه، ومن بعد بديت نخلطها غير ب la cuillère ومن بعد ولا بال fouet bien sûr، ومن بعد درت لها بال bras mixeur باش تثقال، باش تجينا شوية ثقيله، يجيني sauce chocolat بنين gourmand. ما ننساش باللي زدت فيها ثاني واحد زوج حبات ولا ثلاثة تاع chocolat noir، هي اللي تعطيك هذيك ال chocolat épaisse، ما تجيناش كيما نقولوا liquide كيما راكم تشوفوا. وهنا غير دافيه برك، ما تروحوش ديروها هكاك سخونه، لهنا غير دافيه. ووزعتها على كامل، يعني دركت هذاك البنان هذاك، وكان عندي شوية chocolat blanc ذوبتها ودرت des traits كيما تاع الميلفاي هكا des ronds، وزينتها بال cure-dent bien sûr، درت هذوك الخطوط هذوك، ودرت لها شوية تاع pistache كان عندي مرحي لقيته في ال congélateur، درتو شوية في النص. يعني كيما راكم تشوفوا تزيين بسيط، وجات كيكة راقية تحمر الوجه. نتمنى من المتتبعات انهم يجربوها، والله ماكم راح تندموا عليها، يعني هايلة top top top. المهم دوكا ما بقى لي غير نقول لكم مع السلامة في فيديو جديد ان شاء الله يا ربي، la prochaine fois بالك غدوه. مع السلامة البنات.